يا بسم الله. هذا تشارلو. عمي الخبز تبعهم جربوا. ثقيل. بس عجبته الاكلة، عرفتوا؟ يا بسم الله. لحمه بدها. وهي الخبز تبعهم. حتى ميرا بدها تاكل منها. كفو كفو. هاي لحمة. ودا تشارلو اثيوبيا. يلا دندون خلي دخل. بسم الله بسم الله، هاتوا لشوف. يا بسم الله الرحمن الرحيم. خلونا ندوق ونقيم. هات هات يلا. مطرح ما يسري يمري بقلب كل ظالم يا هلا. بسم الله. بابا شفت خبزة. Bereit für Kinderjoy? هو من عندهم شايفة بس شايفة صغير. هاي ماما. ها ها شلون إيه بس خبزهم يعني. لا انا حطي بصحنك كلي. أكلة طيبة. أنا شكلهم بياكلوا من الصحن. ها؟ ايه شفت؟ الصحن direct. ايه خلص حط الصحن كلي. كأنه في لا عادي. ما في ليه. انت شايلين لي على الاخر. دانا. Der militärische Part. كثير طيب والله. شوي spice ما في. ما في. جيبي جيبي spicy، جيبي جيبي الي وإلك. هاي spicy تاعي هون. مو هاي شطة. لا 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 spicy الناعم هو، لان ما في spicy ما حطينا عشان ياكلوا الكل، عرفتوا؟ بس والله طيبة، حبيت انا. برافو عليكم. حتى على فكرة كلهم جربينها هون اكثرهم كتبوا لي انه في هاي الاكلة عندهم طيبة، جربوا. حلو الواحد انه يجرب اكلات غير بلدان، يعني وين المشكلة؟ بهاراتها عن جد قليلة. مين هاي؟ الأكلة. اخي جد؟ والله. لا حبيبي منيحة، ما منيحة البهارات كثير. والله بهاراتها قليلة. الحموضة اللي عم بستطعمها من الخبز ولا من الخبز؟ خبز ما حطينا حامض بقلب هاي. بيجي نفس الحامض. ما حطينا حبيبي ملح، ما حطينا ليمون قصدي. معقول بالسلطة؟ ممكن بالسلطة حبيبي. والله؟ السلطة فيها ليمون ايه؟ حبيبي واحد على اثيوبيا بجيب فليفله وشوفيه وين حاطه، لا. يعني تكون ما عارفة. لك لا لا بتعرف، بس هو على عاي مو بنستخدمه نحن. راح تجيب السيبة. اوه نار هي طلعت لي من تحت. انا عجبتني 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 والله. هي طيبة، بس أنا بالنسبة لي كنت زودت لها شوية بهارات لأن نكهتها خفيفة. عم تعمليها مثل ما فينا ناكل لقمة. اشترينا.